عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده جايه لكم وصفه جديده جدا، اول مره اعملها على القناه. هنعمل مع بعض سمك. انا طبعا غسلاه ونقعاه، بصوا اهو كده، مفيهوش اي حاجه من جوه، نضيف جدا. غسلته ونقعته في ميه بملح اهو تمام. بس انا كان عندي كميه فانا فرزنت شويه منهم وهعمل الحبه دول. هنبدا مع بعض نعملهم. انا طبعا متبلاه بملح وكمون وليمون اهو يا جماعه كده. انا معايا هنا توم اهو، توم وعليه كمون برضو وملح. بصوا السمك بياخد كميه كمون كبيره. هنفتح كده قلب السمكيه. طبعا انا حباه صغير كده، انا بحب السمك ده بيبقى طعمه جميل جدا في الاكل اهو كده. احط بقى في الجناب وفي كله حتى عند الراس كده، احط الكميه كلها. بصوا بقى يا جماعه، انا معايا ده الدقيق ده انا حاطه عليه ملح، حاطه عليه كركم، حاطه عليه كاري، حاطه عليه كمون تمام، وخلطه سمك. انا طبعا ما عندكيش خلطه سمك عادي جدا، انا بحط عليه زي ما قلت لكم كده، وبقوم جايه بشيله بحفظه في كيسه تمام، في كيس زي ما انتم شايفين كده. كل ما بحتاج بقوم مطلعه اعمل كده. انا عامله فيه قبل كده، يعني هو ما بيقعدش فتره طويله، انا اصلا عامله فيه قبل كده تمام. فهقوم حاطه السمك بتاعي كده. السمك ده بيبقى جميل جدا يا جماعه، هحبه جدا عن الكبير اهو كده. ببدره كده حاجه بسيطه وانفضه كده اهو يا جماعه كده. زي ما قلت لكم انا ببدره بايدي الاتنين كده اهو، بخبطه كده في بعضيه. هوريها لكم ثواني كده اهو، بايديا الاتنين بخبطه في بعضيه كده تمام. ليه؟ ان انا ببقى عايزاه حاجه بسيطه بس، وبركنه على جنب اخلص كميتي وبعد كده احمره. زي ما قلت لكم طبعا الكميه قد ايه، انا بحطه في كيسه كده واستخدم من كيسه على طول، مش برضه احط في الطبق. ليه؟ لان انا كده كده خلاص مش هستخدم الكيس تاني، فبقوم رميه بدل ما اظفر طبق جديد. هخلص بقى الكميه وارجع لكم اهو يا جماعه كده. ادي الكميه معايا اهي، سبتها كده حبه وهنزل بقى في الزيت بقى على ما كملت الباقي وانزل في الزيت. معايا هنا اهو الزيت. انا مش حاطه كميه كبيره لان انا زيت السمك انا مش بستخدمه في اي حاجه تاني، فانا مش حاطه كميه كبيره على قد بس ما هعمل اهو يا جماعه كده. هنزل بقى بالسمك كده، حله على النار هنزل فيها بحبه من الزيت كده، معلقتين زيت كده تمام. هنزل فيها البصل، معايا كده بصلايه اهي قطعها كده صغير، هنزل بيها اهو يا جماعه كده. خليها تاخد لون غامق جدا، مش تتحرق لا، بس لون غامق اهو يا جماعه كده. معايا هنا اهو ده باقي التوم، مش هرميه طبعا، هنزله بس لسه طبعا هياخد تحميله كمان اهو يا جماعه كده. قبل ما يخلص خالص هنزل كده معايا قرن فلفل كده حامي او بارد اللي يعجبك، هحطه كده اهو يا جماعه كده تمام. هنزل بقى بالرز معايا اهو، انا غسلاه رز مصري عادي جدا، هنزل بيه كده. هقلب بقى، هقلب الكميه كلها كده اهو يا جماعه كده. هنزل بس ايه بحاجه صغيره كده من الصلصه تمام عشان تديني لون. انا مش بجيب برطمانات، ان انا مش بستخدمها كتير، فهو كيس كده على قد استخدامي اهو يا جماعه كده. هحط ملح بس، هحط حاجه بسيطه، الملح على حسب ما انت عايزه طبعا تمام. هقلبه بقى كله اهو يا جماعه كده. هقوم منزله بقى الميه كده تمام. الله بقى لو عندك جزر اهو كده كده اهو تمام خالص، مش محتاج اي حاجه تاني. الميه تغطيه زي اي رز عادي جدا بس كده، واسيبه. الله بقى لو عندك جزر زي ما قلت لكم بيبقى تحفه، بيخلي طعمه جنان، بس انا للاسف مش عندي جزر. ادي يا جماعه كده طبق السمك بتاعي الجنان ده. ادي طبق الرز، بصوا طعمه خرافه. سلطه الطحينه، سلطه خضراء، طعم بجد جنان اهو. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتحطوا لايك والكومنت بتاعكم. السلام عليكم ورحمه الله.